إيوان المدائن أو إيوان كسرى أو طاق كسرى، ويسمى بالفارسية إيوان خسرو، وكما يعرف محليا هو الأثر الباقي من أحد قصور كسرى آنوشروان، ويقع جنوب مدينة بغداد في موقع مدينة طيصفون الواقعة في منطقة المدائن التابعة إداريا إلى محافظة بغداد. إيوان المدائن بناء أثري باقي من العهد الساساني، ويقع على بعد 40 كيلومترا تقريبا جنوب مدينة بغداد، وبالقرب من مدينة سلمان باك الصغيرة التي تقع على الضفة الشرقية لنهر دجلة، وفيها مرقد سلمان الفارسي وحذيفة ابن اليمان. بني إيوان المدائن عام 550 ميلادية على يد آنوشروان من الآجر الكبير والجص. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. بلغ طوله 100 ذراع وعرضه 50 ذراعا، وارتفع طوقه من الأرض 30 مترا، وتعرض للخراب جراء فيضان نهر دجلة، ثم خرب بعضه الآخر على يد المنصور العباسي عام 146 هجرية سنة 763 ميلادية، لأنه أراد أن يستخدم مواده وأنقاذه في بناء مدينة بغداد. ولقد كان في منطقة المدائن إيوانان، أحدهما بناه سابور الأول ابن أردشير، والذي حكم من عام 240 ميلادية إلى 271 ميلادية. وذكر ابن الجوزي أن إيوان كسرى بناه سابور الثاني ابن هرمز ذو الأكتاف المتوفي في عام 370 ميلادية. إنما وقع في هدم إيوان كسرى لما اعتزم المنصور على بناء بغداد، أراد هدمه وبعث إلى خالد ابن يحيى وهو في مجلسه يستشيره في ذلك، فقال له: يا أمير المؤمنين، لا تفعل واتركه ماثلا يستدل به على عظيم ملك آبائك الذين سلبوا الملك لأهل ذلك الهيكل. فاتهمه في النصيحة وقال: أخذته النعرة للعجم، والله لأصرعنه، وشرع في هدمه وجمع الأيدي عليه، واتخذ له الفؤوس وحماه بالنار، وصب عليه الخل حتى إذا أدركه العجز. بعد ذلك كله وخاف الفضيحة بعث إلى خالد ابن يحيى يستشيره ثانيا في التجافي عن الهدم، فقال: يا أمير المؤمنين، لا تفعل، واستمر على ذلك لئلا يقول عجز أمير المؤمنين وملك العرب عن هدم مصنع من مصانع العجم، فعرفها المنصور وقصر عن هدمه. ارتج هذا البناء وسقطت منه 14 شرفة في الليلة التي ولد فيها الرسول الأكرم صلى الله عليه وآله وسلم، كما أن المسلمون قد حولوه إلى مصلى بعد فتح المدائن، وقد نقل التاريخ أن الإمام علي عليه السلام قد أقام الصلاة فيه. بدأ ببناء إيوان كسرى في عهد كسرى الأول المعروف بآنوشروان الروح الخالدة بعد الحملة العسكرية على البيزنطيين عام 540 ميلادية. أعزائي المتابعين، اليوم اجينا إلى أهم المواقع الأثرية اللي موجودة في محافظة بغداد في مدينة المدائن، وهو إيوان كسرى أو طاق كسرى. هذا البناء أمامنا، طبعا هم ما يسمحون لنا بالدخول، هسه احنا اجينا إلا موافقة، وتعال نروح لهيئة الآثار وتدفع رسم 250 ألف دينار حتى يسمح لك الطب تصور. يعني لا هم يخلون السواح أو الزائرين اللي يجون إلى هاي المواقع الأثرية يسمحوا لهم يطبون ويصورون وينقلون معالم الآثار العراقية إلى كل دول العالم،
ولا هم يسوون ترميم إلى هذه الآثار ويحافظون عليها. نشوف ناصبين دار ما دارها صبات كونكريتية وأسلاك شائكة أيضا، وما يخلون أي شخص يطب إلى هاي المواقع الأثرية أو يصور بها إلا موافقة من هيئة الآثار، ويدفع رسم 250 ألف دينار. زين هاي اللي أموال اللي جاي تاخذونها أنتم من الناس ومن السواح اللي يجون، وين تودونها؟ ليش ما ترممون المواقع الأثرية اللي أنتم تاخذون رسوم وتفرضون رسوم على هاي السواح والزائرين اللي يجون إلى هاي المواقع وما تسمحوا لهم بالدخول وتاخذون فلوس منهم؟ ما ترممون الموقع. شوف هسه الموقع هو آيل للسقوط وراح يوقع، يعني تفلش، وهم ياخذون فلوس من كل البعثات وكل السواح اللي يجون وما يرممونه ولا يعيدون بناءه حتى يحافظون على هيكلته وجماليته، ويبقى يعني يستمر ويقاوم على أكثر فترة من الزمن بعد. يتكون الإيوان من جزئين أساسيين: المبنى نفسه والقوس الذي بجانبه، حيث يبلغ ارتفاع القوس 37 مترا وعرضه 26 مترا وارتفاعه 50 مترا، ويعتبر من أعظم الأبنية من نوعه في ذلك العصر. وأن غرفة العرش التي يتوقع أن تكون تحت أو خلف القوس كانت تربو على 30 مترا وارتفاع 24 مترا وعرض 84 مترا. استحوذ المسلمون على إيوان كسرى سنة 637 ميلادية، وقد حول في ذلك الوقت إلى مسجد. في الليلة التي ولد فيها الرسول صلى الله عليه وآله وسلم ظهرت أحداث، وهي إرهاصات وقعت بالتزامن مع ميلاد النبي صلى الله عليه وآله وسلم، منها اضطراب وتصدع إيوان كسرى وسقوط 14 شرفة منه وخمود نيران فارس رغم أنها لم تخمد قبل ذلك ب1000 سنة، وغيظ بحيرة ساوة، والرؤيا الغريبة التي رآها المؤبدان والملك الساساني في نومهم. في عام 1888 ميلادية دمر السيل ثلث المبنى، وقد جرت عمليات إعادة بناء المبنى في عهد الرئيس العراقي صدام حسين أيضا. أعزائي المتابعين، حلقتنا لهذا اليوم من إيوان كسرى أو طاق كسرى في مدينة المدائن. لا تنسون الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس لكي يصلكم كل ما هو جديد من الفيديوهات، وانتظرونا في حلقة قادمة إن شاء الله. نستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.